أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريته ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور
والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبحان الله سبحان الله. إذا ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
صدق